في قضية الإمام المهدي أهم موضوع هو الاستعداد. أهم موضوع في كل قضية الإمام المهدي هو الاستعداد والانتظار. أفضل أعمال أمتي انتظار الفرج. وقبل في العام الماضي أو قبله تحدثنا هنا، ولكن بصيغة أخرى وللتكرار أيضا في بعض المطالب نؤكد على هذا الموضوع ونتحدث عن التمهيد في زمن الغيبة. هل نحن مطالبون بالتمهيد؟ الانتظار الإيجابي هو العمل، هو الاستعداد، وأيضا هناك مفهوم التمهيد. نعم، التمهيد للظهور، التعجيل، بناء الأرضية، إيجاد الأرضية هو تكليفنا، تكليف كل أتباع أهل البيت والمسلمين. لماذا؟ لأن سبب غيبة الإمام نحن، سبب غيبة الإمام، هذه صرخة أنا أعتقد في كل يوم يصرخ الإمام إلينا إلى جميع المؤمنين أنه أنتم السبب في غيبتي، نحن السبب في غيبة الإمام. وطبعا هناك أدلة كثيرة وعلماء ذكروا هذا المطلب، ومن ضمنهم الشيخ الكبير العلامة خواجة نصير الدين الطوسي المدفون في باب المراد في الكاظمية في حرم الإمامين الكاظمين عليهما السلام، يقول: وجوده لطف وعدمه منا. عدم وجود الإمام منا بسببنا. ولهذا القرآن يقول: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. النعمة لا تزول إلا بسببنا، والنعمة لا تعود إلا بسببنا. والآية الأخرى أن الله لا يغير ما بقوم. الآية الأولى لا، ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة. النعمة عندما تزول، والإمام زائل عنا وهو النعمة الكبرى، نحن السبب، هو المنتظر لنا، هو الذي ينتظرنا. هذا بحث كلنا يجب أن نفكر فيه ونجد أنفسنا أين نحن من الانتظار، أين نحن من التمهيد. إذن علينا بالتمهيد أن نعجل الفرج، ليس فقط بالدعاء، أن نعجل الفرج بالعمل. التمهيد، الانتظار هو أهم عمل، أفضل أعمال أمتي انتظار الفرج. عمل وليس فقط عاطفة ودموع، عمل وأهم عمل، يعني أصعب عمل، الأهم يعني الأصعب. التمهيد والانتظار إذن أمران مرتبطان. التمهيد الحقيقي إذا تحقق للإنسان يعني يصبح منتظر، والمنتظر إذا أصبح منتظرا حقيقيا يعني يكون ممهدا لظهور الإمام عليه السلام. الممهد إذن هو الذي يصلح نفسه أولا، ثم أهله، ثم أقرباءه، ومنطقته، ومجتمعه، وشعبه، وأمته. لأن السبب نحن بسبب الذنوب، لا أبالية، التقصير. فقط مكتفين بالدعاء ونخلينا على راسنا، هذا قطعا غير كافي لظهور أهم منج وأهم ثورة عالمية عبر التاريخ. اینجا مرکز مقاومت است.